স্নেহের আহানাফ খালিদ আগের চাইতে এখন অনেকটা ভালো আলহামদুলিল্লাহ সকলেই দুয়ার মধ্যে তাকে স্মরণ রাখবে আল্লাহ তায়ালা তাকে দ্রুত ও স্বাভাবিক করে আমাদের মাঝে নিয়ে আসুন আল্লাহুম্মা আমিন باب لا يدخل الدجال المدينة وبه قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب بن السوريين قال حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عبد بن مسعود سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم يوما حديثا طويلا عن الدجال فكان فيما يحدثنا به أنه قال يأتي الدجال وهو محرم عليه أن يدخل ركاب المدينة فينزل بعد الصباح التي تلي المدينة فيخرج إليه يوم الرجل وهو خير قال من خيار الناس فيقول أشهد أنك الدجال الذي حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثه فيقول الدجال ورأيت من قتلت هذا ثم أحييته هل تشكون في الأمر فيقولون لا فيقتله ثم يحيي فيقول وطم والله ما كنت فيك أشد بصيرة من اليوم فيريد الدجال أن يقتله فلا يسلط عليه وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك بن نعيم بن عبد الله بن عبد الله المجبن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلم على أنقاب المدينة ملائكة لا يدخلها الطاعون ولا الدجال وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المدينة يأتيها الدجال فيجد الملائكة يحرسونها يحرسونها